باش تاخذ الوراق ولا الجنسية البلجيكيه واحد الحاجة اللي vraiment ساهله وما صعيباش. واش في راسكم باللي بسبب هاد البلاصة هادي باش انا قادر ندخل لشنغن وباش انا اصلا كاين هنايا في بروكسل؟ الرجال هادو راه الرجال، بروكسل الرجال، انا وليت كنبغي بروكسل صافي. اكثر من 1600 كيلومتر ديال الطريق اللي تابعانا في هذه الرحلة من دولة رومانيا حتى لمدينة بروكسل. donc جينا بالطوموبيل من رومانيا حتى لبلجيكا كلها بالطوموبيل، تقريبا شي 16 ساعة ديال الطريق اللي ضربنا. فين غادي نديروا واحد الاستراحة في دولة المانيا قبل ما نكملوا الطريق ديالنا للدولة رقم 28، دولة بلجيكا. دولة بلجيكا. احسن حاجة نقدروا نبداو بها ال vlog اليوم هو ال drapeau هذا اللي كاين هنا. جيت بغيت ندير لكم l'intro هنايا، بانت لي هذه البلاصة اللي زوينة الا غادي نفتتحوا بها ال vlog ديال اليوم. اول حاجة غادي نقولوا مرحبا بنا في بلجيكا ومرحبا بنا في العاصمة بروكسل. واول حاجة غادي نتصدم بها فاش وصلت لمدينة بروكسل هو انني غادي نلقى بزاف ديال المغاربة وشوية ديال الجالية البلجيكيه. حاجة زوينة بالنسبة لينا حنا المغربيين مثلا في رومانيا ولا شي حاجة بحال هكا، انك كتجي لواحد البلاصة اللي فيها المغاربة بزاف، donc كتفتقد دوك الاجواء العربية كذا، المغاربة فهمتيني العيبات. في هذا الفيديو دابا غاديش نكونوا متشائمين وغادي نهضروا على بلجيكا بطريقة خايبة، وانما غادي نهضروا حتى على الايجابيات والسلبيات بجوجهم اللي كاينين هنايا. بطبيعة الحال هذه القضية ما غاديش نعتبروها من السلبيات ديال دولة بلجيكا، بالعكس حاجة زوينة انك تلقى الجالية كاينين هنايا اللي غادي يعاونوك اللي غادي يوقفوا معاك. غير هو ال rate ديال الحظيه شوية زايد، انا ما نكذبش عليكم شوية طالع. donc فاش كتهز الكاميرا بحال هكا وكتم كتفلوغ، ما كنفلوغ بلاصة شوية خاوية. bon الا مشينا centre-ville ولا شي لعيبة راه فهمتي كلشي كيبقى يشوف فيك، كلشي حاضيك كذا، كلشي فهمتيني. mais bon هي كتحس شوية بال dérangement صراحة، كنحس شوية بال dérangement فهمتيني. كتبغي تهضر على خاطرك ولا شي لعيبة كتلقى بنادم كيبقى يشوف فيك ديك الشوفات كذا ديك اللعيبات، mais دايز. alors بالنسبة لل niveau de sécurité في هذه البلاد، صراحة كنظن ال sécurité زوينة، الدعوة bien contrôlée فهمتيني، واخا ما كتشوفش البوليس بزاف وانما ديرها ولا ها يكونوا حاضرين. donc كتبان لي مزيان، à part bien sûr الا مشيتي لدوك الاحياء ولا مشيتي مثلا دوك البلايص اللي كيكونوا فيهم مثلا، راكم عارفين في اي عاصمة ولا اي بلاصة كتلقاو دوك les quartiers اللي كيكونوا شوية ماشي sécurisés. mais en général كمدينه صراحة ال sécurité كتبان لي مزيانه tranquille، وكما قلت لكم زوينة صراحة ك centre-ville ك architecture زوين. من اهم البلايص عاوتاني اللي كاينين في بروكسل وهي la Grande Place. هاد البلاصة هذه هي كتبان مزيان، كتبان مزيان. هذه هي la Grande Place الخوت تاعها اللي معروفة هنا في بروكسل. كاينين بزاف د البلايص واحد اخرين غادي نمشيو نشوفوهم. انتم راه كتعرفوا ال monument المعروف اللي كاين هنا في بروكسل، دوك الكورات ودوك اللعيبات اللي غنمشيو لهم ان شاء الله تما. غير هما واحد اللحظة شوية بعاد ما غادي نمشيو لهم حتى هما. هو صراحة زوينة واحد الريحة كتشم هنايا في بروكسل، كي قلتي فهمتيني، كي قلتي مدينة قديمة، كي قلتي فهمتيني ساحة الحمام، كي قلتي عندهم اقسم بالله خوت راه هاد الاجواء هادو ديالنا حنا، وكتبقى تسمع العربية واللعيبات راه شحال ما سمعتهاش. حاجة زوينة الخوت هو انك كتلقى شي ولد البلاد ولا شي لعيبة هاز sac à dos ديال Uber Eats ولا ديال livraison ولا شي حاجة فهمتيني، وكي try hard وكيخدم على راسه. الله يسهل على الدراري كامل، والله شي حاجة زوينة كتشوف فيه. الله يسهل على الدراري حق الرب. الدراري فهمتي كيتقاتلوا وكيجيبوها فهمتيني باش ما كان respect لهم حق الرب، وتحية لولاد البلاد كاملين. الرومانية تما حالها، الرومانية تما قالوا المغاربة راه كاينين حنا هنا. كتسمع الروماني فهمتي، تقدر تسمع bună ziua كيما تقدر تسمع صباح الخير فهمتيني، bonjour قليل. voilà خوت، من السلبيات ديال بلجيكا، ولكن صراحة ماشي بلجيكا بوحدها، بلجيكا لوكسمبورغ وهولندا كاملين، هو الجو اللي كاين هنايا vraiment متقلب لواحد الدرجة اللي vraiment كبيرة بزاف. تقدر فهمتيني ها انتم يلاه كنت لابس جاكيطك تحيد جاكيطه، تقدر تصب الشتا في اي لحظة، تقدر عاوتاني تطلع الشمس كما دابا، تقدر يكون الحال سخون شوية برد الحال. البارح كان البرد، البارح عاوتاني كان الشتا شوية كان الشمس، donc vraiment مقلب الاجواء. كنت كنسمع هاد اللعيبة بزاف، ولكن فاش جيت هنا عاد فهمت ان راه بحال هكا. وزيد حتى الناس اللي ساكنين هنايا قالوا لي بان عندهم الجو vraiment خايب، وهاد الصراحة كديرونجيهم واحد شوية، يعني فهمتي ديما الشتا ديما الجو ما زوينش. انا راه خليت في رومانيا والله حتى الشميشه دابا غطلع في رومانيا صراحة خليتها تقريبا شي 35 درجه، vraiment راه الصهد بزاف بنادم فهمتيني. نتمنى ان شاء الله ما تصبش الشتا باش نصوروا لكم شوية الاجواء الحياة هنا كيفاش دايرة، الرومان partout فهمتيني، الحلاوة فهمتي اش بغيتي اخويا. بروكسل العالمية العالمية الدراري. حنا عاوتاني غنلبسوا التشاكيط، اش قلت لكم؟ قلت لكم الجو فهمتيني في اي لحظة هق تكون en tenue داكشي فهمتي، تكون ولد بلجيكا فهمتيني، باش ما تصيدش. كاين في واحد الجرده اللي en face. ال palais اللي كاين تما ديال بروكسل، palais اللي زوين صراحه، مناظر زوين. نعطيكم معلومات على الوراق تاع بلجيكا. حبيت تاخذ الوراق ولا الجنسية البلجيكيه، واحد الحاجة اللي vraiment ساهله وما صعيباش. الا قارنا les conditions باش تاخذ ال passeport البلجيكي مع انك تاخذ الوراق ولا تاخذ ال passeport في رومانيا، صراحة كاين فرق كبير وكاين تسهيلات بزاف في ال passeport البلجيكي، surtout الا كنتي غادي تجي ولا كنتي جاي هنايا étudiant ولا كنتي جاي على اساس الخدمه. فالامور صراحة vraiment ساهله. donc خصك 5 سنين هنايا في البلاد bien sûr باش تاخذ الاقامة الدائمة بحال ال système تاع رومانيا. غير هو ممكن انك تدفع مباشرة الجنسيه، خاصك غير تكون خدام في اخر 3 سنين. رومانيا حتى هي نفس ال plan صراحه، تكون étudiant انت كتخدم ولا تكون déjà خدام في شي شركة ولا شي حاجه، bon تكون كتخلص les taxes ديالك، ديك الساعة تقدر تدفع الجنسيه. mais الحاجة اللي سهلة انك تقدر تدفع مباشرة من وراء الاقامة الدائمه. حاجة واحدة اخرى هو ان ما كتحتاجش ضروري يكون عندك اللغة بزاف بحال رومانيا، ولا تكون عندك la culture، ولا يكون عندك مثلا كدوز داك ال test ولا كدوز داك l'interview ديال الجنسية باش انك تاخذ الوراق ولا شي حاجه. automatiquement كتاخذها بواحد السهوله، وهذا الشيء كنقولوه عن تجربه bien sûr، عن طريق الصديق صراحة اللي غادي نقولوا ليه شكرا في هذا الفيديو هذا، الصديق عادل اللي هو اللي استقبلنا صراحة هنا في بلجيكا، اللي جالس عنده هنا في الدار. ما كاينش معايا هو دابا لانه خدام، mais صراحة شكرا ليه بعدا على هذا الاستقبال صراحة اللي زوين بزاف وعلى هذا الترحيب اللي دار معايا هنايا في مدينة بروكسل. donc جينا بالطوموبيل من رومانيا حتى لبلجيكا كلها بالطوموبيل، تقريبا شي 16 ساعة ديال الطريق اللي ضربنا. فشكرا ليه، هو اللي عطاني هاد les informations وهو اللي قال لي هذا الشيء، بما انه كان بطبيعة الحال étudiant هنايا وقدر انه ياخذ الجنسية ال passeport البلجيكي فقط بهذه الطريقة اللي قلت لكم، وماشي كما رومانيا. زائد واحد الحاجة واحدة اخرى اللي فيها تسهيلات بالنسبة للجنسيه هنايا، هو انه المدة باش كيخرج لك ال passeport ديالك مختلف بزاف على المدة اللي غادي يخرج لك ال passeport الروماني. حيت مثلا بغيتي تاخذ ال passeport تاع رومانيا كتمشي كتدفع demande، من بعد كتسنى تقريبا 6 شهور عاد كيجاوبوك واش ممكن انك تدفع ولا لا، وكتدفع وكتقدر تسنى ديك الساعة واحد المدة اللي غير محدده، ممكن تسنى عام، ممكن تسنى عامين، ممكن تسنى 3 سنين، ممكن تسنى 6 شهور، ممكن دغيا يخرج لك. زائد انك في رومانيا كدير interview، كيسولوك علاش، وخصك تكون عارف الثقافه، خصك تكون عارف النشيد الوطني، خصك تكون عارف اللغه، خصك تكون عارف بزاف ديال الحوايج، التراث ديالهم، المسائل. بلجيكا لا، بلجيكا الامور ديالها ساهله طق طق طق، والمدة اللي كيخرج فيها vraiment مده صغيرة بزاف، وما كتسناش عام ولا عامين ولا ما عرفت شحال، كتسنى vraiment مده صغيرة وانت عندك passeport البلجيكي اللي واحد من اقوى الباسبورات. ما غاديش نحقروه، راه بلجيكا راه العالميه. على تمشيو تقلبوا على passeport بلجيكا، راه vraiment passeport اللي واعر بزاف. غادي يبان لكم ورايا الدرابوات بزاف ديال الاتحاد الاوروبي، حيت حنا كاينين في واحد العاصمة ولا في واحد المدينة اللي كتسمى عاصمة اوروبا اللي هي بروكسل بطبيعة الحال. هنا كاين la Commission européenne، الناس كتجي تزور les monuments، كتجي تزور القصور وداكشي اللي كاين هنا من قديم الزمان. انا جاي نزور la Commission européenne. قلت لكم انا différent، انا راه الناس كتمشيها وانا كنمشيها. هذه احسن بلاصة عندي في بروكسل، غنشرح لكم علاش. يلا الناس جداد ديال اوروبا تقول لي اش من drapeau ديال اش من بلاد هذا، نعرفكم كاينين. واش في راسكم باللي بسبب هاد البلاصة هادي باش انا قادر ندخل شنغن وباش انا اصلا كاين هنايا في بروكسل؟ مرحبا بكم الخوت في la Commission européenne، هنا بالضبط فين تعلن على دخول رومانيا وبلغاريا لمنطقه شنغن، في هاد البلاصة اللي كتشوفوا فيها بالضبط. هنا وصلت البرية ديال النمسا، راهم acceptاو، هولندا حداهم هنا صيفطوا لهم، فهمتي، في ال car جا خونا accepta اللعيبات، دار لهم ديك رومانيا وبلغاريا يدخلوا لشنغن. الصاد هقا حنا جينا لهنايا الدراري. البلاصة هذه من اهم البلايص اللي خصني نجي نشوفهم هنا بروكسل. ما يمكنش نجي بروكسل وما نشوفش هاد البلاصه. خلي عليا les monuments اللعيبات، بالنسبة لي هاد البلاصة هذه غتبقى ذكرى كبيرة بالنسبة لي، لان دوزنا فيها بزاف ديال الحوايج. ديما كنتبعوا الاخبار من هنايا في الموقع الرسمي، في الاخبار في الجرائد واللعيبات، مرة acceptاو مرة ما acceptاوش، لا راه وافقوا لا ما وافقوش. المرة الاولى فاش refusaو ودخلوا غير كرواتيا بوحدها. donc فهمتي، كنا متابعين هاد البلاصة هذه بزاف، هاد القنيته هذه بلاصة اللي vraiment كبيرة بزاف، كاع هاد la partie اللي كتشوفوا فيها من هنايا، وكذلك حتى هاد البلاصة هذه وهذاك الشارع كله تقريبا كامل فيه les bureaux ديالهم، فيه المسائل ديالها. هاد البلاصة هذا الخوت فيها صحاب الكوستيمات، فهمتيني، صحاب الاتحاد الاوروبي، اللعيبات كيشوفونا انا كيقول هاد البراوش اش كيدير هنا، كيصور هنا، علاش كيهضر هنا، فهمتي. ما كاينش شي واحد صغير بحال هكا بحال هنا كيجي وكيبقى يهضر هنا على هاد البلاصة هادي. خاطر politique اللعيبات، راه عندنا قصة مع هاد البلاصه، راه ما يفهموناش، راه différente الدراري، différente على البقية الدراري. باش نشوفوهم الجهة الاخرى عاوتاني، والله الناس فهمتي ب costume لعيبات les badges، وانا داخل خصهم يخدموني هنا، ولا خصهم يخدموني لا خوت، خصهم يخدموني معاهم هنا. حق الرب شحال ديال الاخبار جبنا هنايا. الناس اللي كانوا متبعيني في انستغرام، فيما كيخرج شي قرار كنقول حولهم، كتسمع داك ال disque ديال دندرن ديال ال news، كندير لهم مفوضة اوروبيه، كتسمع ديك la Commission européenne قالوا بان، وهنا ها العالمية عاوتاني الجهة الاخرى شي البلبال. خليني نمشي cathédrale ولا من شي monument ولا من شي لعيبه. انتم الدراري انت شو كي دايرة الدراري العالميه، سير الله يرضي عليكم، الله يسهل عليكم. هاي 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 الرجال هذو الرجال بروكسل الرجال. انا وليت كنبغي بروكسل صافي. الرجال. La Commission européenne عندي معها ذكريات كبيره، لانني كنت متبع بزاف الاخبار ديال الانضمام ديال رومانيا في l'espace Schengen لهاد السنوات الاخيره، فكنت ديما كنجيب الاخبار من تما وكنت دائما كنشوف هاد البلاصه. وفي الاخر تجي وحده وتقول لك واش انا ولا اوروبا. ترى الحب ديال اوروبا راه ما يمكنش. واش واحد خسر فلوسه كاملين باش يشوف هاد اللعيبات هادو على اوروبا، تجي وحده تقول لي واش انا ولا اوروبا. نحبوا اوروبا، نحبوها. بالخطره باقي ما خرجش القرار النهائي ديال رومانيا تدخل كامل في l'espace Schengen، يعني تدخل تبرر. واخا المقيمين اللي في رومانيا ولا اللي عندهم فيزا تاع رومانيا يقدروا انهم يمشيو واخا عن طريق البر، حتى انا فاش جيت دابا هنا لبلجيكا جيت عن طريق البر، يعني عن طريق هنغاريا في طوموبيل، ما هضروا معايا ما والو. ولكن مزيان لرومانيا انها تدخل في l'espace Schengen في البر باش عاوتاني حتى الاقتصاد ديال رومانيا يطلع وكل شيء. بالنسبة لينا حنا ما عندناش مشكل يديروا، لا خويا يديروا اللي بغاو، ولكن كدولة رومانيا وكذا فهمتيني بغينا ان تقدم واحد شوية اللعيبات كذا. Voilà خوت، وصلنا ال monument اللي معروف في بروكسل، الاتوميوم. كلكم كتعرفوا هاد البلاصة اللي معروفة بها بروكسل واللي كتسمى بالاتوميوم. هي هنايا. كان كيسحبني صراحة كاينه في centre-ville، الساعة جات vraiment بعيدة في العاصمة بروكسل، كتشد على جوج متروات تقريبا على حسب البلاصة فين غتكون فيها. Vraiment كاينين الناس هنايا، وقلت لكم بان الجو خايب في بلجيكا، وشوفوا دابا راه بدات كتنقط شوية الشتا، وكنحاول انني نصور ما امكن. Voilà، ونسيت ما قلت لكم بانني شريت ال drapeau ديال بلجيكا، الثمن ديالو تقريبا 3 اورو ونص. فرقعوناش بزاف كما الدول الاخرين، تشيك فرقعونا ب 7 دولار. Donc الناس اللي ما عارفينش ولا اللي ما فاهمينش، كل مرة كنوريكم ال drapeau ولا اللي اول مرة غيتفرجوا في هذا الفيديو، ففي اي بلاد كنسافر لها كنشري ال drapeau ديالها، وهذا ال drapeau ديال بلجيكا اللي شريته. يعني كل مرة كينصبوا عليا 2 اورو ونص، 3 اورو، 4 اورو، على حساب البلاد، على حساب العملة ديالها، على حساب واش غالية ولا لا. Bon هذا ديال بلجيكا اللي غادي يضربوا به تصوير هنايا ان شاء الله ك post في انستغرام. واحد اللعيبة اللي خصكم تعرفوها بالنسبة لل transport هنايا في بروكسل، فهو مختلف على المدن الاخرين اللي زرت، وهو انك الا خلصتي ب la carte bancaire مثلا في طوبيس ولا في المترو ولا في اي بلاصة، خاص ضروري تكون عندك 7 اورو ونص، حيت كيحيدوا لك 7 اورو ونص في التسافيره واحدة. يعني كتخلص، انا في الاول خلص 7 اورو ونص، كنقول او ياك ما ال ticket داير 7 اورو، راه ما يمكنش ديال المترو ولا شي حاجة. ولكن عاد فهمت من بعد ال concept ديال كتبقى مبلوكي ديك 7 اورو ونص وكتبقى تاخذ بها les tickets. الا فتي 4 ديال les tickets كاع داكشي الاخر اللي كيبقى فابور. يعني بعبارة اخرى ticket ديال 24 ساعة داير 7 اورو ونص، الا خديتي غير جوج تيكيات ولا 3 تيكيات راه كيعطيوك، كيقطعوا لك من بعد غير داكشي اللي خديتي وكيرجعوا لك الباقي remboursement ديالك. Donc واحد اللعيبة هو انك خاصك تبقى ديما تفاليدي بنفس la carte bancaire اللي درتيها المرة الاولى. مثلا قطعوا لك 7 اورو ونص مثلا بواحد la carte bancaire Revolut ولا CIH ولا شي لعيبة، خصك هي تعاودها تفاليدي بها، تبقى تدخل بها زعما وتمشي بها المترو، البوس، الترام، اي لعيبة، ما كاينش مشكل في هذه القضية. Donc الصراحة plan زوين. في الاول تعنكشت ما فهمت والو، mais فهمت ال concept كي داير من بعد وصافي زوين. وحنا باقيين في هذه البلايص هذه كما العادة. باش ال vlog الجاي ان شاء الله غادي تشوفوا دولة جديدة، ودولة اللي قريبه من بلجيكا بطبيعة الحال، واللي هي خليكم تقولوا لي في الكومونتيرات. انهم الخوت كيقولوا بان بروكسل هي عاصمة اوروبا، حيت عاوتاني كاين المركز تاع الناطو هنايا. Donc راه بروكسل جامعه تقريبا كلشي، المركز ديال الناطو حتى هو كاين هنايا، كاين la Commission européenne، كاين تقريبا كلشي.